دي واحد. الأمر الثاني، ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم إدراء الحدود بالشبهات؟ الأمر الثالث، أليس عندنا في الشريعة الإسلامية لأن يخطئ الإمام في العفو خير له من أن يخطئ في العقوبة؟ نمرة 4، أقيل ذوي الهيئات عصراتي. إلا الحدود. شوف استاذ وائل، انت قلت مش كافر، انت بتاخد نفسك. انت كافر يا ما هو مولانا. الحدود كفر رده، يبقى الحدود صح يا مولانا. ما انا بقول لك ما تعجنش في الشريعه، يا مولانا ما تعجنش في الشريعه. الرده دي ايه يا فندم؟ لو سمحت انت بتقول حاجه يا فندم لو سمحت، والنبي ما تعجن في الشريعه يا سعاده يا بيه لو سمحت، خليك في اللي انت فيه في القانون. يا مولانا لو تكررت، انت في خصومات عندكم في مجلس الدوله نحوا الشريعه عنها. ما انت بتقول الحدود هو ارتد يا سيدي لو عجبني المستشار الزند ارتد. يا سيدي لو يمتد. انا بسألك سؤال، ارتد لله؟ ارتد لكنه انا ماليش دعوه بالقانون بتاعك الوضعي، خليني في الشريعه، ماليش دعوه بالقانون. قانونكم ظالم، قانونكم ظالم وجبار، انما الشريعه رحمه. انا اتكلم في الشريعه يا سيدي. الشريعه لو سمحت لي في الشريعه يا سيدي هناك حدود وتعازير. الحدود لها عقوبات مقدرة. ما انت قلت مش مرتد. والتعازير انت راجل بتاخد نفسك. والتعازير جرائم. ما انت قلت مش مرتد. ولي فيها يا عم وائل تتعامل معانا يا جماعه. انت قلت مش مرتد. جريمه مش مرتد بس لكنه ارتكب خطيئة يعاقب تعزيرا عليها. انتوا احرار مع بعض. انتوا في قضايا في مجلس الدوله احنا عنها. طالما يعاقب عليها في القانون، انما احنا الشريعه مش ملوش تعزير. كلنا بنتكلم يا جماعه. لا طالما تاب واستغفر في فترة الاستتابة. يا اللي بيكفر بالله إذا تاب إلى الله بيقول روح بيتك. إذا كفر واحد قال أنا كافر بالله كده وقام قال أنا كافر بالله، وبعدين جه ثاني يوم أو ثالث يوم قال أستغفر الله العظيم، وبعدين أنا على دين محمد. ألا تعلم أن هناك كلنا كنت فين؟ وكنت فين لما تبولوا على الإنجيل في ميدان التحرير؟ كنت فين؟ وكنت فين لما الإخوان راحوا حاصروا باب القضاء وكانوا مذبحة للقضاء؟ كنت فين؟ والفين لما حاصروا المحكمة الدستورية؟ يا أستاذ وائل، يا راجل يا أستاذ وائل، قال لو بعد إذنك، قال لو يا فندم، بعد إذنك، لو الرجل هنفترض انه انا بدافع عنه، انا بدافع عن عقل الشريعه، كل ده بتدافع عنه. انما انتوا كقانونيين ماسكين سكاكين لبعض، دي قضايا مش بندافع عنه من بعض. كل ده مش بندافع عنه، احنا مش بندافع عنه، انا بدافع عن سماحه الشريعه. موضوع لا رسول الله ازاي ولا تغيير ولا دين. الموضوع لا علاقة له لا بالرسول لا ولا بالدين. الرجل الإسلام من المسألة دي خالص. المنطقية تقر ذلك، تأبى ذلك. لا ده تقر ذلك. سيادتك كل ده تهربون من إساءة. لا ما أساء في حضرتك. لا ما أساء، لا ما أساء، ما تمسحش في الرسول. لا ما أساء، لا العب وتعللون. لا قال لو جاء نبي لو سمحت، هو والنبي محمد بعيد عن المسألة دي، هو ما قالش النبي محمد غير مؤدبة. هنسمعني بس. يقول العب. لا أنا بتكلم بألفاظ مؤدبة. لا العب يعني ما يعني ما بتلعب سياسة يا سيادة المستشار. لما جبنا سيرة رابعة وسيرة المستشار زكريا عبد العزيز المحترم، طب العب ما فيش كنت لاعبا يا سيدي. وجل له أنا جاد كل احترام متعلق بهذا سيادة المستشار، وكيل عن المستشار زكريا عبد العزيز المحامي بتاعه، والمستشار زكريا في الخصوم. لو سمحت إن المستشار زكريا أو غيره، أنا حين سمعت هذه الكلمة أنا لم أصطد إطلاقا. لا حول ولا قوة. والناس يسمعون وسامعوا. سيادتك وتحركت الجماهير. تحركت فين؟ تصادم تحركت فين؟ مشاعر الناس. الجماهير تحركت لأنها لا تعرف الحقيقة. والله لم تسمع. أنا أقول لم ترى. نحن أغير. يا أستاذ أحكي لك حاجة صغيرة. هو ما قالش على فكرة النبي محمد. يا أستاذ وائل أنا عايز أقول كلمة واحدة. حرام إن أنتوا تنسبوا إن الراجل خاص. خلينا نسمع بس. أولا أنا بدافعش عن مستشار الزند. أنا لو القضية دي عرضت قدام المستشار، لو أن مواطنا قال لو جاءني نبي، لو أقصد النبي محمد، فين التخصيص للنبي محمد؟ صلى على النبي عشان تأسلموا المسألة. اسمعني للآخر. هو قال ده نكرة، نكرة تفيد العموم، ما قالش النبي محمد. ولو الرجل الإسلام من لعبة الصراع في امور القضاء والسلام مع بعض في القانون. انتوا مع بعض احرار. اسمعوا بقى نسمعوا. المشكله لا ماشي مع الشيخ هو قال لو ان نبي
ماشي يا فندم. العبارة غلط لكن ما عصاش بها النبي محمد. طب لو سمحت اتفضل. ده نكرة. اسمعني يا سيدي. نكرة تفيد العموم. خلوها بعيد عن الإسلام. اسمعوا بقى يا شيخ. خلوا صوتك بعيد عن اسمعوا يا الإسلام. جماعة. يا سيدي. نسمعوا. ما تجيبش الإسلام. اسمع يا شيخ مظهر. نسمعوا. النكرة تفيد العموم. أيوه. ومعنى ذلك أنها كلمة تشمل الأنبياء جميعا. خلاص هطلعوا الإسلام. فهل يجوز ذلك؟ لا انتوا عمالين تقولوا النبي محمد، ما أشارش للنبي محمد. ألم يشمل هذا الله لم يصرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. يا أخي أخطأ واعتذر. خارج الأنبياء. ألم يتوب. هو بيقول لك عشان قال صلى الله عليه وسلم فيبقى يا سيدي يا سيدي على كل الأنبياء. أي نبي يصلى عليه ربي وسلامه عليه أجمعين يصلى عليه. دي جريمة. كلنا بنتكلم يا جماعة، كلنا بنتكلم. يا أستاذ لا بلاش لو سمحت، لما هسألك ما انت اتكلمت. هسألك ده سجال بينهم مالكش علاقة بيه. يا أستاذ وائل أنا بقول نقطة بالله عليك. أنا مش أنا قلت لك بعمال أكررها طول الحلقة، أنا لست مدافعا ولا مدينا لحد، وأنا معك. احنا بنبين سماحة الشريعة وعفو الشريعة. ان انسان اخطأ يا اخي، ده احنا مش عايز اقول لك اللي بيتقال في البيوت ايه ده، ساعات في بروح اصالح ناس في مجالس عرفية يقول لك لو جان النبي مش هتصالح. يقولوا كده في الفلاحين الصعيد. استغفر الله العظيم. يبقى معناه انه ارتد. ماشي يا فندم، انا قلت معناه انه ارتد. امال انت بتقول حدود. لو جه النبي هسجنه يا اخي اوعى اللي بتقول. يا انت راجل قاضي، راجل